अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मस्जिद नबवी की जो अम्ब्रेला है, छतरी हैं, बंद होने का खूबसूरत मंजर देखिए कि गुंबद खजरा के नज़ारे माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى سدر العلا نور الهدى كحف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وطاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود. سيدي المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين رحمة للعالمين رحمة للعالمين.